عاملين النهاردة أكلة عظمة، شوية رز بطعم الجمبري من غير جمبري وشوية جمبري سوتيه بخلطة تحفة. معلقتين زيت كبار على النار أو مكعب زبدة كبير زي ما حضرتك تحبي. شوية من روس الجمبري هشوحهم. هنعمل من روس الجمبري أحلى شوربة نسقي بيها الرز. أخدت كده روس الجمبري اللون الأورنج الحلو، انزل عليها ببصلاية متقطعة، شويه حلوين من الفلفل الالوان والجزر والطماطم متقطعين شرايح صغيره بالشكل ده، وهشوحهم معاهم. هضيف كمان عودين كرفس هيدوني طعم حلو للشوربه. هضيف فص ثوم كبير مفروم، هضيف مكعب مرقه خضروات، من بهارات السبع صغيره، شويه من الملح، معلقه كمون صغيره. هضيف عليهم ميه مغليه. سبت الشوربه تغلي كده لمده 10 دقايق علشان اخد شوربه دسمه كده وتقيله ما تبقاش خفيفه. عايزه اقول لكم ان طعمها تحفه وريحتها خطيره. هنطفي عليها النار. حله على النار فيها معلقتين زيت كبار، سخن الزيت معايا بالشكل ده. هنزل عليها ببصلايه كبيره متقطعه مكعبات. هفضل اشوح فيها لحد ما تاخد اللون البني الفاتح مش الغامق علشان ما يمررش معايا الرز. بدأت البصله تاخد اللون البني. هديها نص معلقه صغيره من السكر. هنزل عليها بكوبايتين من الرز المصري المغسول والمتصفي كويس، اشوحه مع البصله. بعد ما شوحت الرز كويس بالشكل ده وغلفته بالماده الدهنيه عشان يطلع معايا مفلفل، هضيف له كوبايتين الرز المصري، 3 كوبايات من شوربه الجمبري اللي احنا عملناها بس نصفيها الاول. ضفت 3 كوبايات من شوربه الجمبري على الرز بالشكل ده. هظبط الملح بتاعها، خلي بالي علشان انا حاطه ملح في الشوربه. هغطيه وهدي النار عليه لحد ما يستوي. استوى الرز بالشكل ده. شايفين الرز مفلفل ازاي؟ طعمه خطير، ريحته جميله جدا. صينيه على النار بالشكل ده فيها 3 معالق كبار من الزيت. جبت جمبري شطفته كويس بميه فيها ليمون وملح وصفيته. الجمبري بيتشطف بس ما بيتغسلش عشان الفايده بتاعته ما تروحش. سخنت معايا كده الطاسه، هنزل فيها بالجمبري اديله صدمه علشان ما ينزلش ميه. الجمبري ياخد اللون الاورنج ده هقلبه كل اللون الاورنج ده. هنزل عليه بمعلقه ثوم كبيره مفرومه، معاها فلفل احمر رومي حامي او بارد وفلفل اخضر، فرمتهم في الكبه ونعمتهم علشان اضيفهم معاهم، وهقلب علشان ياخدوا من طعم الخلطه. هنزل عليهم ب3 قرون من الفلفل الالوان تشويحه مع الفلفل. هنزل عليه بكوزين من الذره الحلوه المسلوقين ومستويين تماما. استوى بالشكل الجميل ده. هنديله عصره ليمونه